وي الوغ نستمروا على لا فيديو اللي ما شافش لا فيديو اللي قبل من هذه اللي غادي نديرو حاليا يمشي يشوفها. اذا نشوفوا ليكزومبل 3 اذا زاد ايغال 1 سور 1 موان زي. اذا هذه كتكتب على شكل ماذا؟ العدد العقدي كتكتب على شكل مقلوب واحد على شي عدد عقدي. شكون هو العدد العقدي اللي كاين تحت؟ هو 1 ناقص اي. كي نشوفوا نسميوه زاد 1 ايغال 1 ناقص اي. شوش غادي ندير؟ نمشي نخدم التحتاني فقط. واحد على هذا عندي مقلوب واحد على، اذا نمشي نخدم التحتاني. اذا نمشيو نصاوبوا لو موديل نسميه R1. اذا لو موديل دو Z1 qui est égal à racine. La partie réelle c'est 1 à la puissance 2 plus la partie imaginaire c'est moins 1. Alors moins 1 à la puissance 2. Alors c'est racine de 1 plus 1 qui est égal à racine 2. L'argument إذا θ 1. L'argument ديال هذا العدد العقدي. إذا خاصنا السينوس. إذا السينوس de θ 1 égal قاعدة هي y sur R1. Y est la partie imaginaire. Il y a moins 1 sur R1 qui est égal à racine 2. Donc في المرافق il y a ناقص racine 2 sur 2. Donc في المرافق نضربو في المرافق. Cosinus de θ 1 égale à x sur R1. X c'est quoi? C'est la partie réelle. C'est 1. R2 c'est racine 2. Donc في المرافق il y a racine 2 sur 2. إذا ممكن نستنتج هنا θ 1 شحال كتقايس؟ شكون اللي عندها سينوس كيساوي راسين 2 sur 2 كوسينوس كيساوي راسين 2 sur 2 هو بي sur 4. إذا نعقلو على بي sur 4. سينوس نيجاتيف كوسينوس بوزيتيف. إذا غادي ناخدو ناقص بي sur 4. إذا ناقص بي sur 4. إذا كوم سا شنو مشيت لقيت؟ لقيت لو موديول ديال هذا لقيت لارغيومون ديال زد 1. إذا من هادو بجوج ممكن تلقى لا نوطاسيون اكسبونونسيال ديال زد 1 ديال لو موديول شحال هو؟ لو موديول هو راسين 2 اكسبونونسيال اي مضروبه في هذا في لارغيومون. اذا ناقص بي سور 4. اذا هي ناقص اي بي سور 4. فوالا سي لا نوطاسيون اكسبونونسيال ديال من؟ ديال 1 موان زي. اذا هذيك هي لا نوطاسيون اكسبونونسيال. دابا غادي بغينا حنا ما بغيناش هاد 1 موان زي، ما بغيناش هاد التحتاني. غنديرو ليها القضيه ديال المقلوب. نذكركم بالقاعده. اذا كانت عندي زاد 1 عندها اكسبونونسيال F1 اكسبونونسيال بي ثيتا 1 واحد على زاد 1 مقلوب. شنو غتكون عنده؟ واحد المقلوب ديال الموديول اكسبونونسيال هاد ثيتا 1 كندير لها الناقص فقط. كندير لها الناقص. اذا تولي عندي ناقص اي ثيتا. هنا كنزيد واحد الناقص فقط. هادشي اللي كنديرو. اذا هذه قاعده. اذا سيتي اون راجل. اذا نطبقوا على هاد البلاصه باغ سويت كوا باغ سويت زاد. هاد زاد هذا زاد شحال كتساوي؟ اذا حنا عندنا هذا اللي هو راسين 2 اكسبونونسيال ناقص اي بي سور 4. الا بغينا واحد عليه نفس الشيء. شنو قلنا؟ ناخذ الموديول ديال التحتاني. شحال قلنا؟ هو راسين 2 المقلوب ديالو واحد على راسين 2. اذا واحد على F1 واحد على راسين 2 اكسبونونسيال. دابا نمشيو نشوفوا هذا. نشوفوا شحال عندي هنا. ها هو زاد 1 عنده راسين 2 اكسبونونسيال ناقص اي بي سور 4. اي شحال هي الثيتا ديالو؟ هي ناقص بي سور 4. دابا بغينا واحد على زاد 1 يعني واحد المقلوب ديال هاد زاد 1 المقلوب ديالو باش نطيحو بزاد. شنو نمشيو نديرو؟ واحد على راسين 2. اذا واحد على راسين 2 اكسبونونسيال هاد الزاويه هادي ناقص اي بي سور 4 نديرو لها ناقص. هي القاعده كتقول لك هادشي. كتقول لك الا كانت زاد 1 عنده اي ثيتا 1 واحد على زاد 1 المقلوب ديالو تزاد واحد الناقص هنا. اذا فوالا ناقص اي بي سور 4 تزاد ليها ناقص اخرى. اوكي اذا تولي عندي ناقص تزاد على هذا ناقص اي بي سور 4. اذا هذه زاد 1 هذه زاد. اوكي طبقنا عليها القاعده كما هي.
اذا تولي عندي 1 على راسين 2 اكسبونونسيال ناقص اي بلس هذا الناقص ديال القاعده. اذا اللي ولات شحال فينالمون ناقص مع ناقص كتساوي لنا 1 على راسين 2 اكسبونونسيال اي بلس. اذا تبقى عندي دايره بحال هكا. ممكن نسامبليفيي لي شوز، يعني نقولوا اوترومون دي بطريقه اخرى، فهمتي، بلا ما نبقاو نديرو كاع ما بغيتيش تعقل على لا ريغل. ممكن ديري القاعده ديال القوى مثلا، كمثال تطبق القاعده ديال القوى. شنو هي القاعده ديال القوى؟ انت زاد، ها هي زاد ايكال 1 على كوا على 1 ناقص اي. 1 ناقص اي هي زاد 1 ديالنا. شكون هي زاد 1؟ لقيتها 1 ناقص اي. شكون هي زاد 1؟ هي راسين 2 اكسبونونسيال ناقص اي بلس 4. صافي اكسبونونسيال ناقص اي بلس 4. الا كانت عندك لتحت عندك اس 2 اس 5، الا طلعتيها الفوق تولي 2 اس ناقص 5. الاس كتبدل الاشاره ديالو. هنا عندك اس بحال الاس هنا اكسبونونسيال ديال ولا اس، نستعمل اس اكسبونونسيال اس ناقص اي بلس 1. الا طلعت الفوق الاس كيتبدل الاشاره ديالو. غتبقى عندي 1 على راسين 2 هذا غادي يطلع الفوق غتولي عندي اكسبونونسيال اي بلس 4. يعني هي اللي وصلنا لها قبيله، هي نفس الحاجه اللي شفنا قبيله. هنا هاد 1 على راسين 2 نقدروا نضربو في المرافق باش ما يبقاش الراسين لتحت، غتولي عندي راسين 2 sur 2 exponentielle i pi sur 4. إذا دابا زاد عنده كوم موديول racine 2 sur 2 كوم argument هي pi sur 4. اوكي، إذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا المثال ديال المقلوب. راك بحال القوى، سوا تطبق القوى عادي سوا تطبق لا ريغل ديالك. اوكي، ولكن اجمل شيء هو انك تكون فاهم لا ريغل، طبق لا ريغل من الاحسن. اوكي، اذا فوالا نشوفوا ليكزومبل 4. اذا ليكزومبل 4 z égale 2i fois racine 2 plus i racine 2 sur 1 moins i. إذا هنا كتلاحظ عندي شويه كومبليكي، شويه مهم كومبليكي. عندي جداء وفي نفس الوقت قسمه. عندي البسط كيتكتب على شكل ماذا؟ كيتكتب على شكل عدد 2i مضروبه في راسين 2 بلس اي راسين 2. يعني جداء هي البسط بوحدو، جداء عددين عقديين. اول عدد العقدي هو 2i 2i. ثاني عدد عقدي هو راسين 2 بلس اي راسين 2. يعني البسط فقط غير البسط. لو نيميراتور s'écrit en fonction d'un produit كيتكتب بدلاله جداء جوج الاعداد العقديه. عاد عندي المقام. اذا شحال عندي من عدد العقدي فينالمون؟ هنا عندي 3. البسط فيه الجداء ديال جوج الاعداد العقديه، وعاد عندي الثالث اللي كاين في المقام. اوكي، اذا نحاول نصاوبوا على البسط كيف ما قلنا كيتكتب على شكل جداء. اذا نمشي نصاوبوا كل طرف بوحدو، نصاوبوا 2i صافي. نمشيو نديرو بحال هكا، ممكن ندير بحال بهذه الطريقه هذه، نكتب 2i جوج نقاط، زعما غادي نخدم على 2i دابا صافي. بحال عندك 0 زائد 2، 0 زائد 2 شحال هي لا بارتي غيال؟ هي 0. شحال هي لا بارتي ايماجينال؟ هي 2 صافي. اذا بالنسبه ل 2i خاصني لو موديول باش ندير لا نوتاسيون اكسبونونسيال ديالو، خاصني لو موديول، خاصني لارغيومون. توجور باش ندير لا نوتاسيون اكسبونونسيال الموديول لارغيومون. شنو هو الموديول ديال عدد بيغمون ايماجينير؟ الموديول ديال 5i هو 5، الموديول ديال 3i هو 3، الموديول ديال راسين 7i هو راسين 7. عدد بيغمون ايماجينير كناخذ بيغمون ايماجينير هو اللي كيتكتب على شكل العدد مضروب في اي فقط، ما كايناش لا بارتي غيال. اذا العدد اللي هو بيغمون ايماجينير ساهل تلقى ليه الموديول ديالو، هو العدد، هو ذاك العدد. كما قلت لكم الموديول ديال 5i هو 5. اذا الموديول ديال 2i سميه مثلا لو موديول ديال 2i هو شحال قلنا؟ هو 2. بقات لي دابا لارغيومون ديالو. حتى لارغيومون ديال عدد بيغمون ايماجينير ساهل، لارغيومون ديال عدد مضروب في اي ساهل على حسب ذاك العدد. الا كان ذاك العدد موجب راه لارغيومون هنا هو بي على 2.
الا كان داك العدد سالب راه لارغيومون هو ناقص بي على جوج. صافي نتفقوا عليها. اذا شفنا ديجا شفنا في الفيديو، الناس اللي شافت الفيديو اللي قبل راه غادي تكون فاهمه اش كنقولوا هنا. اذا لارغيومون ديال 2 زي راه هو بي على جوج، حيت العدد اللي مضروب في اي هو بوزيتيف. اذا هادشي علاش بي على جوج. اذا هنا غادي نقولوا لارغيومون ديال العدد العقدي 2 زي هو شحال كيقيس بي على جوج موديلو 2. اذا دابا عندي لارغيومون عندي الموديول، اذا واش ممكن ندير لا نوتاسيون اكسبونسيال؟ وي. الوغ 2 زي مثلا 2 اي كتساوي العدد العقدي 2 اي اش كيساوي؟ كيساوي لو موديول 2 اكسبونسيال اي بي على جوج. فوالا دابا حنا لقينا 2 اي، لقينا الاولاني فيت في، كان عندي عدد بيغمون ايماجينير، هادشي علاش بزاف صاوبناه. دابا ناخذ راسين 2 بلس اي راسين 2 باش نحسبوا لو موديول 1. هذا ماشي بيغمون ايماجينير. 1 ايغال راسين، اذا راسين 2 على بويسونس 2 بلس راسين 2 على بويسونس 2. اذا سي راسين ديال 2 بلس 2 سي راسين دو 4 سي 2. خاصنا نلقى سينوس كوسينوس. اذا سينوس دو تيتا 1 سينوس دو تيتا ايغال سي y sur r. Y هي لا بارتي ايماجينير سي راسين 2. راسين 2 sur r c'est 2. Cosinus θ égale c'est x sur r qui est égal à, oui, x c'est la partie réelle, c'est racine 2 sur 2. إذا من هادو بجوج ممكن نلقى θ سينوس اللي عندها racine 2 sur 2 و cosinus عندها racine 2 sur 2. إذا θ هي شكون؟ هي بي sur 4. إذا سي بون. شنو لقينا دابا؟ إذا ممكن دابا هو عندي الموديول وعندي لارغيومون. إذا ممكن racine 2 انسي racine 2 العدد العقدي racine 2 plus racine 2 اي شنو كيساوي؟ ولا اي racine 2 بحال racine 2 اي ولا اي racine 2 بحال يعني هذا العدد العقدي اش كيساوي؟ لو موديول اللي هو 2 اكسبونسيال اي مضروبه في لارغيومون يعني اي بي سو 4. إذا دابا شنو درنا؟ 2 زي لقينا لا نوتاسيون اكسبونسيال ديالها. راسين 2 بلس اي راسين 2 حتى هي لقينا لا نوتاسيون اكسبونسيال ديالها. مزيان. دابا شنو نمشيو نديرو؟ نمشيو نصاوبو 1 موان اي كذلك. صافي نمشيو نصاوبو 1 موان. إذا نجمة أخرى. 1 موان اي. نحاولو نلقى لو موديول ا. C'est racine de la partie réelle, c'est 1 à la puissance 2, plus la partie imaginaire, c'est moins 1 à la puissance 2. Racine de 1 plus 1 qui est égal à racine de 2. Sinus de θ. Sinus de θ, c'est y sur r. Y, c'est la partie imaginaire, c'est moins 1. Moins 1 sur racine 2 qui est égal à moins racine 2 sur 2. Cosinus θ. X sur R. X c'est la partie réelle, c'est 1 sur racine 2 qui est égal finalement racine 2 sur 2. Donc je connais θ. Sinus racine 2 sur 2, cosinus racine 2 sur 2, c'est pi sur 4. On appelle le pi sur 4. Sinus négatif, cosinus positif. Alors moins pi sur 4. إذا فوالا هذا العدد لقيت ليه لو موديول ولقيت ليه لارغيومون. اوكي لقيتهم بجوج. إذا ممكن هنا شنو نمشي ندير؟ ممكن ندير لا نوتاسيون اكسبونسيال. إذا هنا نقدروا نستنتجوا هنا الوغ هي الوغ من هادو كلهم لا نوتاسيون اكسبونسيال ديال 1 موان اي ايغال 1 موان اي ايغال لو موديول qui est égal à racine 2 exponentielle اي مضروبه في هاد ناقص بي سور 4 يعني ناقص اي بي سور 4. دابا شنو لقينا؟ لقينا لا نوتاسيون اكسبونسيال ديال 2 زي، لقينا لا نوتاسيون اكسبونسيال ديال راسين 2 بلس اي راسين 2، لقينا لا نوتاسيون اكسبونسيال ديال 1 موان اي. ممكن نمشي نرومبلاسي بزاد بلا ما نديرو كاع حتى لا ريغل، نمشي نرومبلاسي بزاد صافي كل حاجه نرومبلاسيها ديالها. اذا نمسحو شي شويه. اذا فوالا نمسح غير هنا واخا باش نكادري خصني نستعمل هذا الشيء اللي عندي هنا. اذا 1 سي زائد ايغال
بالنسبه لدوزي خرجت لنا جوج اكسبونونسيال اي بي على جوج. هذه اذا بي على جوج فوا هنا كينضرب راسين 2 بلس اي راسين 2. فين هي راسين 2 بلس اي راسين 2؟ هي هذه. خرجت لنا 2 اكسبونونسيال فوا 2 اكسبونونسيال اي سور 4. فوالا خديت النساسه، خديت داكشي. اذا نمسحو دابا، ممكن نمسحو في السبوره. مقسوم، نزيدو نستمرو مقسوم على 1 موان اي. 1 موان اي سي راسين 2 اكسبونونسيال ناقص اي بلس 4. هكا شي عوضت كل حاجه بديالها. متفقين؟ عوضت كل حاجه ديالها. شي كنخدمو بجزء النظام كل واحد نخدمو به. اذا دابا صافي نحسبو هادشي. جوج هي 4 اكسبونونسيال يعني القوه 2 أس 5 مضروبه ب 2 أس 3 هي 2 أس 5 زائد 3. اذا اكسبونونسيال اذا جوج هي 4. هنا تولي عندي اكسبونونسيال الجمع ديالها اي بي على 2 زائد اي بي على 4 مقسوم على راسين 2 اكسبونونسيال ناقص اي بلس 4. هكا نجمعهاش نعمل اي اذا هي 4 اكسبونونسيال اي بي على 2 زائد بي على 4 مقسوم على راسين 2 اكسبونونسيال ناقص اي بلس 4. ندير توحيد المقام هنا، كنمشي انا غير بشويه باش تفهموا الماكسيموم. 4 اكسبونونسيال اي توحيد المقام هو 4. اذا جوج مضروبه بجوج هي 4 بي مضروبه بجوج اذا جوج بي زائد بي مقسوم على راسين 2 اكسبونونسيال ناقص اي بلس 4 ايكال 4 اكسبونونسيال اي 3 بي على 4 راسين 2 اكسبونونسيال ناقص اي بي على 4. فوالا 4 مقسوم على راسين 2 نسيباريها. 4 مقسوم على راسين 2 وهنا غادي ندير اكسبونونسيال. هنا عندك أس نفس الباز او. شنو كنديرو؟ إلا كانت عندي 2 أس 3 مقسوم على 2 أس 5 شنو كتساوي؟ 2 هذا ناقص هذا 3 ناقص 5. قاعدة 3 هذا ناقص هذا الأس ناقص الأس. إذا كذلك هنا 4 على راسين 2 او هي او اي 3 3 بي سور 4 ناقص ديال القاعدة هذا يعني ناقص كذلك ذلك تساوي 4 على راسين 2 اكسبونونسيال شنو ولات عندي اي 3 بي على 4 زائد هاد الناقص مع الناقص يزائد اي بي على 4 ذلك تساوي 4 على راسين 2 اكسبونونسيال نوحد المقام كذلك هنا وعندي 4 نفس المقام 4 وعندي نفس اي اذا اي 3 بي على 4 عملت اي هنا زائد بي على 4. هنا نضرب في المرافق نضرب في راسين 2 الفوق تولي عندي 4 راسين 2 على 2 اكسبونونسيال اي 3 بي على 4 زائد بي على 4 اللي هي 4 بي على 4 مختزله مع 4 غتبقى بي. هنا اختزل 4 مع 2 يبقى لنا 2 راسين 2 اكسبونونسيال اي بي. فوالا سي لو ريزولتا فينال. اذا هاد زاد عندكم نوطاسيون اكسبونونسيال هذه لو موديول هو 2 راسين 2 والارغيومون هو بي. اوكي اذا نتمنى تكونوا فهمتوا. مشيت هنا غير بالطريقه ديال الاس سي بون. الاس ما غاديش نكلفوا فيها. الا كنت كنميدريزي القواعد الاس غادي نوصل ان بون ريزولتا. الناس اللي فاهمه شويه ديال توحيد المقام وكذا وهذا غادي تسرع. ممكن تنقز لي زيتاب ما تمشيش بشويه ممكن تنقز المراحل. ولكن الناس اللي ما عندهاش مع الكالكول بزاف تمشي غير بشويه ايطاب. اهم شيء هو توصل للريزولتا اللي هي صحيحه.
اذا فوالا سا مارش. اذا هادو كان عندي هاد ليكزارسيس شفنا فيه لا نوطاسيون اكسبونونسيال. اذا كوم صح حنا مشينا مزيان شويه في الاعداد العقديه. الناس اللي شافت لي فيديو من الاول 1 2 3 بارتي 1 بارتي 2 بارتي 3 بارتي 4 اللي مشات من الاول وحركت ورقه وستيلو وكتاخذ لي نوت وكتاخذ ليكزارسيس وكتعاودو كنظن ما غاديش يكون عندها مشكل في نومبر كومبلكس ان شاء الله في الامتحان. اذا البروشان فيديو غادي نشوفوا دوطخ شوز، نهضروا على اشياء اخرى اللي كيتحطوا في الامتحانات الوطنيه، يعني لا روتاسيون، التحاكي، الازاحه باستعمال الاعداد العقديه. اوكي، اذا تري امبورطون افوار اوسي. اذا بون شونس.